الاولاد؟ ان شاء الله تطلعوا لاباس الناس الكل. تتفكروا concept ركشه راب اللي بدينا فيه؟ صاروا ظروف خلتنا معناها ما نمشوش فيه كيما حبينا بالاول، اما توا باش نرجعوا، باش نحل اكثر سوايع، باش نفلتروا اكثر ايميلوات. ركزوا معي بالقدا في النقطة اللي باش نقول لكم عليها توا. ال concept هذا تخدم على deux parties. ال partie الاولانية بالكل باش نعملوا فلتر نتاع les emails، باش نختاروا النخبه، يعني العباد الكاسحه، niveau نتاعها عالي. باهي، بعد ما نختاروا ذوكم الكل في ال live بال sondage نتاعكم، بالطبيعة العباد يتفرجوا، باش نرجعوا للاستوديو وباش نبداو ال concept غاديكا. يبدا ال concept هذا، راهي تصفيات، ال concept يبدا غاديكا. باش نجيبوا صحابنا les rappeurs، les beatmakers، اعلاميين، معنا الصحفيين، وتنقول لكم علاش هذا الكل، ونجيبوا معنا كعبات من اللي رياكتيو، العباد اللي عملوا réaction. déjà حكيت مع كعبات منهم. هذا الكل باش نخدموا ال concept كاسح على الاخر. باهي، علاش قلنا نجيبوا اعلاميين، وعلاش قلنا نجيبوا des rappeurs، وعلاش des beatmakers، وعلاش عباد رياكتيو؟ على خاطر اللي لاحظناه انه فما عباد بعثت لنا في ال compétition، ال niveau نتاعها كاسح برشا، معناها équivalent نتاع الناس اللي قاعدة تو موجودة في الساحة نتاع الراب والا حتى خير منهم، وبشهاده حتى العباد اللي جات تتفرج. كي نجيبوا الناس هذوما الكل نحطهم en contact معاهم، معناها اللي كان يرياكتي على عباد معروفين كهو، لا، باش يولي رياكتي على ذاك الكاسح اللي عنده 1000 abonnés كهو يعمل في 200 vues، معناها كان طار. باهي، اعلاميين كيف كيف باش نحطهم en contact معاهم، beatmakerات، صحابنا les rappeurs، علاش لا ما يعملوش featuringات مع بعضهم؟ donc نحب نحطوا en valeur العباد اللي باش يشاركوا معنا في ال compétition هذي. مازالوا فما برشا افكار في المستقبل من عندي انا، من عند العباد الكل، وانتم زاد كان عندكم افكار يجوا بحذانا، اكتبوا لنا، قولوا لنا شنو هي الافكار نتاعكم اللي عندكم باش نطوروا ال concept. وفي الاخر بالكل، من غير ما نطول عليكم برشا، اما مهمين برشا النقاط اللي حكيت فيهم والنقطة اللي باش نحكي فيها هذه. شوف، راهو بالرسمي كان نخدموا الفكرة هذه وتنجح ان شاء الله، راهي تعرف ال résultat نتاعها شنيا؟ قادرة تبدل المشهد نتاع الراب في العوام الجايين ولا في الاشهر الجايين، على خاطر فما كعبات كهو معروفين نشوفوا فيهم واستانسنا بهم، ونفس الحكاية ديما قاعدة تعاود، نفس الوجوه قاعدة تعاود في التلفزه، في الراديو، في الكليبات، نفس les sujets، نفس كل شيء تقريبا. هي مش حاجة خايبه، لكن فما عباد ما خدتش حظها. انا نصور ال10 ولا 15 rappeurs اللي باش يخرجوا من ال compétition هذيا، اللي باش تعرفهم العباد الكل، قادرين يبدلوا المشهد نتاع الراب في العوام الجايين. وانت نحكي اللي تتفرج ك public، بعد باش ما تقولش شبيه الراب ولا هكا ولا هكا، انت مسؤول زاده كيما نحنا على التغيير. وفي الاخر بالكل، من غير ما نطول عليكم برشا، اما مهمين برشا النقاط اللي حكيت فيهم والنقطة اللي باش نحكي فيها هذه. شوف، راهو بالرسمي كان نخدموا الفكرة هذه وتنجح ان شاء الله، راهي تعرف ال résultat نتاعها شنيا؟ قادرة تبدل المشهد نتاع الراب في العوام الجايين ولا في الاشهر الجايين، على خاطر فما كعبات كهو معروفين نشوفوا فيهم واستانسنا بهم، ونفس الحكاية ديما قاعدة تعاود، نفس الوجوه قاعدة تعاود في التلفزه، في الراديو، في الكليبات، نفس les sujets، نفس كل شيء تقريبا. هي مش حاجة خايبه، لكن فما عباد ما خدتش حظها. انا نصور ال10 ولا 15 rappeurs اللي باش يخرجوا من ال compétition هذيا، اللي باش تعرفهم العباد الكل، قادرين يبدلوا المشهد نتاع الراب في العوام الجايين. وانت نحكي اللي تتفرج ك public، بعد باش ما تقولش شبيه الراب ولا هكا ولا هكا، انت مسؤول زاده كيما نحنا على التغيير.